السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير. اليوم الفيديو جديد، شاركت معكم الزيتون المدقوق، كيجي مزيون متشرمل، كيجي لذيذ البنات، زيتون طبيعي الدار. الزيتون عندي هنايا دقيته، ما شاركتش معكم ملي كنت كندق، عملته في الماء وكنبدل الماء كل يومين، كل يومين كنبدلو الماء. عملته في داك البيدو ودابا حيدات له داك المروره، تحيدات له داك المروره. دابا صفيته من الماء مزيان ودابا نعملو التشرموله ديالو، كيجي واعر البنات. عندي الثومه والحامض والهريسه، عندي هنايا 3 دروس الثومه اللي عملت. الزيتون عملت غير على حسب اللي غناكل 4 ايام 5 ايام، هيدا كنعملوش كامل. وعندي معلقه كبيرة د الهريسه وشوية د الربيع مخلط وواحد الحامضه، واحد المعلقة صغيرة ديال الكمون اللي عملت، وشوية د الزعتر. كيجي البنات واعر. والوراق د موسى عملت فيه واحد الوريقه ديال الوراق موسى، واحد نص كاس ديال الزيت العود. كيجي البنات واعر تبارك الله، كيجي لذيذ احسن ديال واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة. المهم الملحة على حسب الذوق البنات، كيجي واعر تبارك الله. ودابا كنخلطو مزيان، هيا دابا كنخلطو مزيان وكنخلي كيشرب هيدا شي 2 سوايع. هيدا عاد كنعملو في واحد المهم سوبيره هيدا. ايوا فوقاش ما بغيت الزيتون صافي بنادم كيعمر الزيتون، كيجي مزيون. ديك التشرموله كتجي لذيذة يا البنات، بنادم غيجربو. كيجي ما شاء الله، كيجي لذيذ، كيجي احسن من الزنقة. ايوا نتمنى هاد الفيديوهات ديالي يعجبكم البنات. ما شاء الله كيجي واعر تبارك الله. نتمنى الفيديوهات ديالي يعجبكم البنات، ما تنساوش j'aime وال partage. الله يحفظكم والله يجازيكم بخير، وتنهلا في راسكم والله يعاونكم.